خالق المعبود، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله المخصوص بالمقام المحمود والحوض المورود. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الركع السجود. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، فإن تقواه وقاية من عذابه. واحذروا الذنوب والمعاصي، فهي خطر على المجتمع وعلى مصالحه، تسبب الأمراض وأنواع الأسقام، تفرق القلوب وتشتت الشمل وتذهب عز قوتها وتسلط عليها الأعداء، وهي سبب لإمساك الغيث عن العباد، وهي سبب لإمساك الغيث عن العباد. عباد الله، تخوفوا من ذنوبكم، تخوفوا من ذنوبكم أشد خوفا من عدوكم، فإنها أشد خطرا عليكم. ولم يحبس الله المطر بخلا برزقه، ولم يحبس الله المطر بخلا برزقه، فخزائنه ملأى